شوف الطياره كي كتلعب، شوف الطياره غادي يعني محرك واحد والناس كلها كتغوت، وكاين اللي كيصور، وكاين اللي ما خايف، وكاين اكثريه الناس كتشوفو خايف، اكثريه العائلات كتشوفهم خايفين، لان الطياره يعني باش تكون غادي يعني في السماء منزوجه على الارض وبمحرك واحد، وعارف راسك يعني ساعه ما كضربتي ديال الطريق وغادي تولي ترجع حتى للمطار هو اللي بالمدينه، راه صعيب بزاف، واحد الاحساس الاخوه اللي صعيب بزاف. الطياره كتكون غير طالعه او لا هابطه، كيكون واحد ارتجاف بحال الزلزال ولا كسر حالك، يعني دابا غاديه في السماء ضربه ساعه بك ديال الطريق، والطياره كتشوفها غاديه مقاده وغترجع حتى للمطار. وبهذه الطريقه دي صراحه راه الناس هادو الله يحسن العوان، الله يحسن العوان صراحه لهاد الناس هادو، لان كتواحد حنا يعني هنا في الارض سمعنا هذا الخبر يعني قلبنا يعني تضر، ماشي عاد يعني الناس اللي كانت عايشه اكسجين وواحد يعني ما كتعرف راسك واش غادي تعيش ولا غادي تموت. ما صراحه الله يحسن العوان.